Bon match تاع qualification. كما قلت لك، حنا ان شاء الله رانا جايين هنا ان شاء الله باش نديروا résultat مليحة ان شاء الله، باش نفرحوا مع الشعب تاعنا في تشاكر ان شاء الله.